مرحبا بكم في توس تونيزيان يونايتد سولوشن. دونك اليوم باش نشوفوا مع بعضنا الجام جديده نتاع لي كاميرا سون فيل اللي هما ايمو باي دهوا. دونك هذه هي لا كاميرا اللي عندنا الموديل الاول اللي هي اي بي سي A22EP-A. دونك سي لا gamme ايمو رانجر 2. Donc c'est une caméra mini PTZ, elle est équipée bien sûr par plusieurs fonctionnalités. C'est une caméra 2 mégapixels en H265 et aussi fait l'auto-tracking, fait la détection de l'audio بالنسبة للبيبي كراي. فيها aussi two way to talk نجم تحكي وتسمع au même temps. فيها plusieurs fonctionnalités باش نشوفوهم مع بعضنا. دونك احنا باش نعملوا الانبوكسينج نتاع الكاميرا نتاعنا. دونك هذه هي لا كاميرا نتاعنا. دونك هذا اللومبالاج نتاع الايمو رانجر 2 اللي هي اي بي سي A22EP-A. دونك هنا نلقاو اليوزر مانيوال نتاعنا. دونك هذه لا كاميرا. نلقاو اوسي فيها الترانسفو نتاعها. نلقاو الكابل نتاع الشارج نتاع الكاميرا اي اوسي نلقاو البارتي هذه بلاستيك باش نجمو نركبو الكاميرا في نيفو هكا. بيان سور بعد ما نركبوها كيما هكا جوست نقلبو ليماج باش تعطينا ليماج اللي حاجتنا به. دونك هنا باش نعملو التيست تاع لاجو نتاع الكاميرا نتاعنا. دونك سي اون كاميرا كيما قلنا 2 ميجا بيكسل بيان سور سون فيل، والا اوسي نجمو نركبوها افيك ان كابل ريزو. دونك نجمو نحطوها على دي زيكس فيير ولا دي زانفيير، نجمو نجوتيوها ما عندنا حتى مشكله. دونك جوست اول حاجه نحطو لاليمونطاسيون تاع لا كاميرا. دونك هنا باش تعمل لوتو كونفيغوراسيون نتاعها. دونك توا باش نشوفو مع بعضنا بيان سور لو بارامتراج اي لاجو نتاع الكاميرا هذه اللي عندنا نتاع ايمو. دونك il suffit juste d'avoir bien sûr une connexion Wi-Fi bien sûr et on doit installer l'application Imo Life على السمارتفون. ديما نقولوا راهو فما ابليكاسيون على السمارتفون et aussi une application bien sûr على البي سي. دونك ديجا نجم نجوتي ماكسيموم 16 كاميرا على البي سي نتاعي. دونك هنا l'application Imo تعطينا un stockage cloud pour 30 jours gratuit بالنسبه للي ايفينمون، والا نانستالي اون اس دي كارت بيان سور au niveau de la caméra. دونك لهنا بيان سور باش نبدا نجوتي الكاميرا نتاعي. دونك هنا نحل الابليكاسيون نتاعنا ايمو. بعد ما نحل الابليكاسيون ايمو ديجا عندي بوطون بلوس لهنا. دونك سكاني لو كيو ار كود. دونك جوست لهنا كي نقلب لا كاميرا فما ان كيو ار كود تحتها. دونك سي بون ديجا il a détecté le modèle de la caméra et aussi il a détecté le numéro de série. Donc نعمل suivant. Donc لهنا il va ajouter الكاميرا نتاعنا ديجا il l'a détecté. دونك جوست نختار نقول وين نحب نحطها. دونك تيرميني. لهنا يقول لي تحب تاكتيفي بيان سور لو ستوكاج كلاود نتاعك والا لا. دونك لهنا ديجا لا كاميرا a été ajoutée. دونك نحل هكا لا كاميرا نتاعي. دونك سي لا فيو بيان سور en 2 ميجابيكسل en H265. دونك لهنا ننزل جوست باش نكبر الفيو نتاعي. دونك هذه هي لا كاميرا اللي عندنا بيان سور اللي هو الموديل هذا. دونك لهنا بيان سور عندي بليزيور لهنا فونكسيوناليتي. دونك لهنا باش نكبر كيما قلنا الكاميرا الفيو نتاعها. دونك لهنا بيان سور باش ندورها كيما نحب اكسيتيرا، نطلع الفوق نهبط ولا نعمل ايش نحب. دونك لهنا بيان سور نجم نكتيفي بيان سور الصوت باش نجم نتكلم ونسمع. دونك لهنا باش نسمع شنو قاعد يصير اكزاكتومون قدام الكاميرا. دونك هنا نجم نعمل انريجسترمون نتاع فيديو بيان سور على السمارت فون نتاعي كي ننزل على البوطون هذا. دونك بديت نسجل ديجا والا ناخذ سناب شوت
اوكي دونك توا نعاود نرجع لهنا نثبت. دونك لهنا ندخل لهنا باش نشوف l'historique bien sûr s'il y a des événements على الكلاود نتاعي والا لا، والا ننزل هنا على بيان سور الرو دونتي هذيك باش نشوف. دونك لهنا يعطيني بيان سور الكاميرا اللي عندي شنو هي بالضبط، ستوكاج اون ليني تو لي زونجسترومون. سي جو دوا بارتاجي لاباري بيان سور مع الناس اللي تعيش معايا في الدار باش جوست ينجموا يشوفوا زاده ويعملوا كل شيء. دونك مي يقعد اني ديجا لادمينستراتور. دونك هنا لابيرسو دي زاباري بيان سور، نوتيفيكاسيون لهنا بيان سور في صورة ما اذا نحب نكتيفي اون نوتيفيكاسيون اون كا صار ديتيكسيون دومان ولا ديتيكسيون نتاع صوت ولا نتاع بيبي يبكي ولا حاجه، دونك تجيني نوتيفيكاسيون في التليفون، دونك نوتيفيكاسيون بوش. والا اوسي الثالثه هي لهنا باش نكتيفي بيان سور نوتيفيكاسيون اون كا او خرجت الكاميرا من الريزو والا قص عليها الضوء. دونك لهنا كنا نحكيو بيان سور على ديتيكسيون بيان سور. دونك عندي بليزيور مود دو ديتيكسيون، سوا ديتيكسيون دو موفمون، سوا ديتيكسيون بيان سور نتاع لي زومان، سوا البورسويت انتيليجونت. لهنا لورسك جاكتيف بيان سور البورسويت انتيليجونت، والا البروغرام دو ديتيكسيون كيفاش نحب على طول الجمعه ايامات معينه، والسنسيبيليتي والزون بيان سور نتاع ديتيكسيون. دونك ديجا كي نثبتوا لهنا ديجا اكتيفيت البورسويت انتيليجونت اللي هي لوتو تراكينغ. دونك لهنا دونك كيما قلنا بيان سور لهنا دونك حطينا الكاميرا اون مود دوتو تراكينغ déjà. Et aussi je peux prendre la main bien sûr باش ندورها كيما نحب. دونك نرجعو اوسي نثبتو واش فما عندنا اخرين دي فونكسيوناليتي. دونك كنا نحكيو بيان سور على نوتيفيكاسيون بوش بيان سور، حكينا اوسي على المود دو ديتيكسيون، عندنا بليزيور مود دو ديتيكسيون. دونك توا اوسي باش نحكيو على l'allarme gestion d'alarme. دونك on va activer l'alarme en cas où bien sûr elle a détecté un humain ولا حاجه، دونك تولي bien sûr تعمل l'activation نتاع l'alarme au niveau de la caméra. دونك لهنا ديزاكتيفيناها. عندنا لهنا بالنسبه للاوديو، دونك لهنا وقت اللي نكتيفيو ديتيكسيون دوديو بيان سور لهنا نحكيو بيان سور على النورم بيان سور نيفو دوديو اون ديسيبل. دونك لهنا عندنا الديسيبل بيان سور. لهنا كأو نحب نحط لا كاميرا بيان سور باش تبع لو بيبي بيان سور وقت اللي يقوم يعيط ولا حاجه تجيني اون نوتيفيكاسيون ولا يقوم يبكي. دونك لهنا نحكم في الديسيبل بيان سور pour l'activer. دونك لهنا ستوكاج اون لين نتاع الكلاود بيان سور لهنا نجم ناكتيفي ولا نديزاكتيفي. كيما قلنا عندنا 30 جور غراتوي بالنسبه لي زيفينمون اللي عندنا بالنسبه لايمو. لهنا ستوكاج لوكال بيان سور اوكان ستوكاج خاطر ما فماش اون كارت اس دي. لهنا بيان سور نحب نبارامتري بيان سور ستوكاج نتاعي انريجسترمون بروغرامي اكسيتيرا اون كاليتي اتش دي. لهنا في صورة ما اذا كيما حكينا باش نبارطاجيو بيان سور لاباري هذيا مع دوتر بيان سور مع لي بيرسون اللي معايا في الفامي باش ينجموا يتبعوا اكسيتيرا من غير ما يقعدوا يجوتيو الكاميرا اون اوتر فوا. ولهنا بيان سور تعطينا على شنو مكونيكتي لا كاميرا بيان سور على انا واي فاي بيان سور شنو هما لي واي فاي اللي عندي ديسپونيبل. دونك بلوس لهنا بالنسبه للبلوس بيان سور بو اكتيفي الليد نتاعها في الليل سي اوتوماتيك. تيموان لومينو بيان سور اللي ان تيموان يشعل بالاخضر ولا احمر كي يبدا بيان سور ما فماش كونيكسيون، واخضر كي تبدا فيكس ديجا لاباري اللي ديجا كونيكتي. البيب اوسي روتاسيون د ليماج. لهنا روتاسيون د ليماج نستعملوها وقت اللي نركبوا الكاميرا بيان سور او نيفو هكا. دونك يلزمنا نقلبوا ليماج وقتها. دونك هنا شيفرمون بالنسبه للكريبتاج، لو فيسو ايرور اي اوسي الفورما دات والا ريديماري لاباري. دونك هذا اش عندنا بالنسبه للكاميرا ايمو بيان سور نتاع الجام تاع الدهوا اي بي سي ا 22 اي بي-A.